البنات صباح الخير، صباح النور، صباح الخير والفول والياسمين عليكم. جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى المسلمين جميعا يا ربي يا كريم. ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة والسلامة وطول العمر. اليوم البنات ان شاء الله نقولوا بسم الله. وعندي معكم كسكسو بالتقلية ولا بالكرشة ولا بالدواره، وكل واحد اش يقول ليها. المهم التقاليه هي البنات عندي، هانتم كتشوفوها زوينة مغسوله ما شاء الله، كلها غزاله. وواخا تشوفوها البنات، واخا تشوفوها هكايا هذه ديالها راه عندي مغسوله ونقيه ودايره لها الخل والماء طايب. هانتم تشوفوا زوينة كتشعل، دايرة لها الماء طايب البنات، ودايره لها الخل والملحه، وخليتها واحد نص ساعة وهي في الماء والخل والملحه، وغسلتها وفركتها مزيان. انتم كتشوفوها نقية. كاين اللي كيقول لي ما زويناش ولا ما كتعجبناش، ولا كاين اللي ما كتعجبوش التقليه، ولكن انا اليوم عندي راه الغدا وغنشاركها معكم. وما عرفتش، انا شفت الاخوات بزاف ما كيديروهاش هكا في كسكسو، ولكن والله اعلم. المهم البنات هذا هو الغدا ديالنا ديال اليوم، كسكسو نهار الجمعة بالتقاليه. هانتم كتشوفوها عندي هنا البنات الخضرة ها هي كتشوفوها هانتم. عندي هنا خيزو، نتوما عارفين ما شاء الله المغربيات ما خفى عليكم حتى حاجة. عندي هنا قرعه خضراء، لفت، الحار، وعندي هنا البنات القرعة. راكم عارفين انا ماشي كنوريكم هادشي، نتوما راكم عارفين ما شاء الله. انا غير كنقول لكم اشنو كيدار فيها حتى هي بحالها بحال الكسكسو، ما كاينش الفرق من كسكسو ديال الدجاج ولا كسكسو ديال اللحم ولا، فهمتوني البنات؟ هادشي اللي كاين. هذا البنات القرعة الحمراء و les choux، عرفتوني علاش ما دايرهاش في الماء؟ حيت البنات على فكرة les choux ولا الكرنب ولا المكور الا درتو في الماء كيتحل، ما كيبقاش هكا. شفتوا البنات؟ ما كيبقاش بحال هكايا، ها صاين هاد الوريقه ديالو كيتحلوا. والقرعه حتى هي البنات راه كنغسلها ونحطها في الطبسيل بوحديتها، الا درتها في الماء البنات كتطلق ديك الخيوط، فهمتوني يا البنات؟ انا عارف بغيت نوضح زعما داكشي اللي كيطرا في هادشي وصافي. هادشي البنات غسلوه وحطوه في الطبسيل بوحدو، ما ديروش في الماء مع خيزو قرعه ولفت وداكشي اللي غديروا. اللفت المحفور اللي كيدير ولا كان موجود ما موجودش ماشي مشكل، راه الخضرة فيها بزاف، ولكن كل واحد على حسب شنو بغا يدير. المهم هادشي اللي كاين البنات، les choux وهذا والقرعه الحمراء ما ديروهاش في الماء البنات، ديروها وجربوها وردوا عليا. الا درتوها في الماء كتطلق الخيوط. والطريفه ديال les choux حتى هما راه كيتحلوا، ما كيبقاوش سميتهم الكرم كيبقى مجموع، ديك الوريقات كيتحلوا. عندي هنا البنات مطيشه محكوكه جوج حبات كبار. عندي هنا بطبيعة الحال البنات الحمص، راكم عارفين الحمص، التقليه بالحمص كتجي رائعة البنات وكتجي زوينة وما شاء الله. وان شاء الله غادي تجربوها وردوا عليا الله يعطيكم الخير. وعندي هنا الزبيب، العنب ولا زبيب، وهذا غنديرو حتى هو غادي نعسلو مع البصله. وهذه البصله ديالنا مشلضه، راكم عارفين البصله ما شاء الله عليكم، كلشي كيعرف البصله يقطعها. غادي نديرها هذه ديال النصيب وديال اللي غنديرها مع هاد الزبيب تعسل، مازال ما قطعتهاش، المهم نقطعها. عندي هنا البنات معلقه كبيرة ديال السمن الحار، وواحد الضامه ديال السمن حتى هي، هانتم كتشوفوها ضامه ديال السمن ومعلقة ديال السمن. عندي هنا البنات العطريه، عندي سكنجبير، الملح، البزار، الخرقوم البلدي، واحد الراس ديال المعلقة ديال التحميره، شوية كيكش ماشي بزاف. انا كنبغيها تعاون لي الكركم، كتزيد واحد شوية د اللون. وعندي هنا البنات نص كاس ديال الزيت. هادشي اللي عندي البنات. دابا غنجيب البنات البرمة ديالنا، ها هي، نقولوا بسم الله. غادي نديرو عليها البنات هاد العطريه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نديرو البنات الزيت، نتوما عارفين الكسكسو ما كيبغيش اللي دام بزاف الزيت، زعما ما تكثروش. غندير البنات هنا البصله، البصله ديالنا غنخليها البنات تتشحر، غنردها فوق النار، غنخليها تتشحر. وغادي ندير الحمص. مطيشه البنات ما غاديش نديرها انا، مطيشه ما كنديرهاش في الاول، كنخليها حتى الاخر. هذا هو السر ديال المطيشه، كتبقى حتى الاخر. كتجي ما شاء الله، كتجي لاصوص خاطره غزاله. ونسيت ما قلت، هذه القبيطه ديال القزبره البنات، راكم عارفين، انت نسيتها ما قلتهاش. غير القزبر ماشي المعدنوس. المعدنوس انا على ما عرفت البنات، المعدنوس راه ما كيجيش في الكسكسو. هادشي اللي كاين البنات. ودابا غنرد على النار ونرجع معكم. الزبيب اللي قلت لكم البنات ها هو انا درت له بصله، واحد القريصه ديال الخرقوم البلدي، واحد شوية تاع القرفه. انتم عارفين البصله والزبيب راه خاصها القرفه، وصافي. واحد قطعه الزيت شوية، ماشي شي حاجة، شوية. وعندي هنا البنات بسم الله، عندي هنا البنات زعفران. ها هو، انا ناخذ واحد جوج شيبات، ها هما عندي، نحكم هنا ما بين يدي، كيعطي واحد النكهة البنات زوينة ما شاء الله، زوينة البنات. كتجي واحد النكهة ديال الزعفران مع الزبيب والبصله. دابا البنات غنردهم على البوطه. خلينا النار مهينة، وغادي نرجع البنات مع كسكسو. البنات انا ما دايراش كسكسو، انا دايرة سميده، دايرة السميد. كاين اللي كيقول لها السميده وكاين اللي كيقول لها السميد، ماشي سميده ديال الحرشه، لا سميده ديال التفوار. هنا تقابلي الكاعه تاع البنات، ها انتم شوفوها، انت راه ماشي السميده ديال الحرشه، سميده رقيقه، لا البنات، سميده غليظة، هذه سميده ديال التفوار. هي انا عندي ديال العبار، انا ما كناكلش كسكسو. راكم عارفين كاين اللي كسكسو اللي كيضرو، انا كيضرني كسكسو ما كنديروش. ودابا البنات غادي ندير هنا شوية تاع الزيت، وهنا البنات غادي هاد الزويته انتم كتشوفوها، كلشي الفيديو واضح. غادي نلبس لها الزويات، غادي نلبس لها السميده زويته كاملة، غنديرها هكا ما بين يديا، تندخل فيها هاد الزويته كاملة. حيت سميده البنات ماشي بحال الكسكسو كتخوي عليه الماء صافي، لا، السميده خاصها الزيت باش ما كتعجنش. هانتوما كتشوفوها هي السميده، ها ماشي، شوفوها كتلبس مع الزيت، هي فعلا، سمحوا لي، هانتي شفتوها، ها هي شربت هاد الزويته. وهنا البنات ها هو الكسكسو ديالنا، شفتوا انا درت له هنا خضرة، انا عندي كلشي في البرمة، ما نطيبش القرعة بوحدها وهذه بوحدها وهذه بوحدها، كلشي غندير في دقه في البرمة. انا هذا هو طيابي، كندير هادشي كامل. ما الا كنت في الدار بوحدي، حنا لينا للدار كندير هادشي، ما كتنعزلش كل حاجة بوحدها، وكل حاجة عندي ليها الوقت ديالها، كطيب مع الاخرى اللي عندي من موراها. فهمتوا البنات؟ كندير خيزو، كندير فوق تفويره مثلا les choux واللفت، ومن موراه فاش كندير سميده بحال دابا هكا درت الزيت، كنبغي نرشها كنلوح خيزو، فاش كنرش السميده كنلوح خيزو ثاني، في الاخر كنلوح القرعة الحمراء القرعة الخضراء. فهمتوا البنات؟ وكان كل وحده كندير لها الوقت ديالها، وكيجيو طيبين كاملين في دقه واحدة ما شاء الله، كيجي داكشي زوين. هانتوما البنات، انا راكم عارفين ما عنديش الكاميرا، على التليفون كنهزو ونحطو، وهادشي اللي كاين البنات. هذا الكسكس ديالنا، بسم الله. عندي هنا البنات كيلو العرب ديال السميده، المهم على حسب كل واحد اشنو بغا يدير، وكيلو كيلو العرب، نص كيلو، على حسب الافراد. المهم هادشي اللي كاين البنات. دابا البنات عندي فوق البرمة، وغادي نفور وغنرجع معكم ان شاء الله بحول الله. الكسكسو ديالنا هو فوار، شوفوا البنات، بسم الله. هي تتبرد. دابا البنات عاد غندير المليحه، قبيلة راه ما درتهاش، دابا غندير القريصه ديال المليحه على حسب، راكم عارفين الملحة كتكون مالحة، ما خصش نكثر. بسم الله. وهنا البنات غندير الماء غير شوية ماشي بزاف، سخون. هاد التفويره الاولى، هذه هي التفويره الاولى دابا البنات، هذه هي الاولى، حيت كندير عاد كندير الماء، ما قبيلة ما درتش الماء، غير الزيت راكم شفتوا. ودابا هذه هي التفويره الاولى، وبقى الرشه الثانية ان شاء الله. كنديروا ليه الماء باش يشرب مزيان، راكم عارفين السميده راه خصها طيب، ملي كيفور خاصها تشد الوقت ديالها حتى هي ديال التفوار، ماشي بحال الكسكسو، الكسكسو راه حيت déjà طايب. ها هي البنات، غادي ندير لها التفويره هذه، والرشه مازال التفويره الثانية، نزيد الثالثة البنات. ولا رشيتها من الاول وكانت السميده زوينة جيدة، رشيتها من الاول زوينة وما ولات رطبه، فهمتوا البنات؟ رطابت. والتفويره الثانية غنعطيها الماء البنات، ماشي بحال دابا، غنعطيها الماء مزيان وكتشرب تبارك الله، كتشرب وكتنفخ. هانتوما البنات شفتوها، فهمت. سمحوا لي دابا ما غاديش نزيدها. ما غاديش نزيدها البنات، غنخليها تشرب واحد 10 دقائق وغادي نردها الكسكاس ان شاء الله. البنات انا جبت كسكسو، ما كنتش باغية نصورو صراحة. شحال نقول لكم، انا بدات القصعه باش ما تقولوا القصعه ما قصعه. ها انتم كان عندي هنايا، ها هي القصعه مازالت انا غسلتها، انتم البنات شفتوها، ولكن هذه صغيرة، هذه صغيرة ودرت هذه البنات. ها انتم البنات باش ما تقولوا بدلت القصعه ولا شنو ولا ما كانش كسكسو تما. ها هو يلا جبدتو على حساب الفيديو يجيني طويل، داكشي علاش. ها هو دابا هذه التفويره الثانية، هذه التفويره الثانية ديال الرشانه البنات. اما التفويره، اما الا جيت تشوف راه 3 تفويرات عنده. هذيك الاولى البنات اللي دهنتو بالزيت، والثانية اللي رشيتو فاش وريتو لكم، وهذه هانتم كتشوفوها انا خرجتها. شكون كيصوني؟ نتوما البنات غنجاوب ونرجع معكم. هاد السمينه واحد الرويحه البنات، هما يلا خرجتو، يلا حيدتو من الكسكاس. المهم بغيت نوريه لكم، وكان مرا نتوما ما شاء الله عارفين تبارك الله، الله يعطيكم الصحة، ما نحتاجش نقول لكم، غير بغيت نشارك معكم وصافي. نوريكم الكسكسو ديال السميده. شفتو تبارك الله، هانتوما تبارك الله، حيت قسمتو كتير، برما عندي صغيرة داكشي علاش قسمتو على 2 مرات، فور على 2 مرات. المهم البنات هانتوما تشوفوا ما شاء الله راه كيترعد تبارك الله. ايوا هذه السميده ديالنا، الكسكسو ديالنا البنات. هانتوما انا غنسقي دابا نيت، وغادي نرجع معكم مع القصعه ديالنا ما شاء الله. ها هو تشوفوه غزال ما شاء الله. انتم كيترعد الصلاة على النبي عليه. شفتوا البنات؟ انتم ما شاء الله. غنسقيها البنات في القصعه الصغيرة، ما غنسقيش في هذه باش ما تقولوا حيدتو من هنا ورديتو لهنا ولا شي حاجة. انتم البنات هاد الريحة ديال السمن طالعه منه غزاله ما شهيتكم. ايوا هذا هو الكسكسو ديالنا البنات، غنسقيه ونرجع معكم. الكسكسو ديالنا هو واجد، بسم الله غنسقيه. غندير لبنتي المرقه ونعطيها الكسكسو ونعطيها كلشي، ياك الحبيبة. حبيبه حبيبه يا سيعطي لبابا الموس. مشكلة. المهم انا كنسقي هنا وهنايا البنات، بغيت قالك بابا مالك الموز؟ لا قالك شيفو شيفو. انا غنسالي البنات ونرجع معكم. البنات ها القصعه ديالنا، ها نتوما تشوفوا، ها هي ما شاء الله جات زوينة. ها نتوما شوفوا، ها هي تبارك الله الدفايه اللي ديرت والخضره وهذا هو التقليه ديالنا ما شاء الله. شوفوا دايبه، شوفوا تبارك الله. المهم هذا هو الكسكسو ديالنا ديال التقليه. والمهم الله يعطيكم الخير البنات، راكم عارفين ما تنساونيش من j'aime ومن مشاركة و j'aime البنات، j'aime j'aime. الله يعطيكم الخير وشكرا لكم. اللي عجبكم الفيديو ما تنساونيش، الله يعطيكم الخير وشكرا لكم كاملين.